مرحبا شباب، هذا الفيديو تعليم عزف نغمة رمضان اللي موجودة على قناة MBC. العزف هاي الموسيقى كلش سهلة. الروابط كلها موجودة أسفل الفيديو. رابط فيديو التحميل أورج 2022 مهكر وشرح الإعدادات، ورابط ال set الخاص بعزف هاي النغمة مال رمضان، وفيديو تعليمي لإضافة ال set. جميع الروابط موجودة أسفل الفيديو. من تنزل البرنامج وتضيف له ال set، أول شي خلينا ندخل على الضبط. أنا بدي نغير المفاتيح هاي اللي مكتوبة setting اللي جاي أشر عليها، ندوس عليها، لوحة المفاتيح هاي هنا تخليه على رقم 13، هاي اللي مكتوبة عند من المفاتيح تخليه على رقم 13، هذا الرقم. إذا تريد تطلع الأحرف، هاي مكتوبة عرض توضيح للمفاتيح، تخليه على ثالث وحدة دو ري مي هذني. وهنا هاي اللي مكتوب مفتاح البداية تخليه على أول وحدة من درجة الدو، هذا حرف ال C. هسه نخرج من الضبط، راح يصير هيجي نفس اللي عندي. أول ما تضيف ال set راح يطلع عندك أول صوت هذا. هسه نبدي بالخطوة الأولى، ركز وياي، نسويها على البطيء وبعدين أسويها لكم على السريع للتوضيح. هاي الخطوة الأولى. هاي الخطوة الأولى. نشوف إذا شوية على السريع نشوف شلون تصير واضحة. بينما إذا بسرعتها الحقيقية هيجي. أنت لازم تسوي هيك على مود تصير عندك واضحة بالمضبوط. نسويها على البطيء مرة ثانية. هاي الخطوة الأولى خلصنا من عندها، نجي للخطوة الثانية نشوف شلون على البطيء راح أسويها وبعدين على السريع. أكررها على البطيء. نشوف إذا على السريع شلون، شوية راح أسويها على السريع. بينما سرعتها الحقيقية شلون واضحة. راح أسويها آخر مرة على البطيء. نجي للخطوة الثالثة، راح أسويها على السريع وبعدين على البطيء. هاي الخطوة الثالثة والأخيرة هي هاي، نسويها على البطيء. بس هاي الخطوة الثالثة شوية بيها صعوبة للي يعني أول مرة يعزف، راح شوية أسويها على السريع على مود تصير شوية أوضح. إذا على البطيء كلش ما راح تتعلمها يعني بصورة صحيحة. أكررها. اكررها بعد مرة. هسه راح اعزفها عزف كامل. ان شاء الله يكون الفيديو واضح للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.